السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مثل ما انتم شايفين هذه جميع الادوات اللي راح نستخدمها في صناعة علافة طيور احترافية. استخدمنا طبعا نوعين من الخشب، النوع الاول اللي هو هذا النوع، والنوع الثاني اللي هو هذا النوع. ايضا استخدمنا هذه انواع من المواد للابواب او للباب مال الخزانة، طبعا تكون الى هذه المسامير، واستخدمنا المسامير هذه ايضا طبعا لصناعة العلافة. وهذه المواد الادوات اللي راح تساعدنا في صناعة علافة طيور احترافية، واتمنى ان تكون جميع الادوات واضحة ومفيدة لكم ان شاء الله. خليكم معنا وراح نبدأ. طبعا في البداية قصينا الخشب بطريقة منحرفة على اساس نركب الباب بشكل سلوب مثل ما انتم شايفين. في النوع الثاني من الخشب عملنا هول بشكل دائري عشان يقدر الطير يدخل راسه وياكل بدون لا يتساقط العلف خارج الخزانة.